أزول فلاوان، مرحبا يسونيا كالاشاني ونتمنى بخير ثلام. مرحبا بكم كامل معايا في قناتي، نتمنى تكونوا بخير وبصحة جيدة. الساقي نخدم الديسيراكي امنتي ضزدن ماشي تكرا لكوينس خير ندانات يسعى لكو نخدم غاس يون لانغريديون يفكياس يون لكو تبعت كان يدي غتواليم اين وانت دوصفا وزمير غاند وصفا البناينس. أثايا رمضان خمستين دي رمضان تبدل شوية في الفلون. هذه التحلية راح تنفعكم بزاف في رمضان. رمضان على الابواب، راح تكون بنينه بنينه، ما نقدرش نوصف لكم البنه تاعها، خير من دانات خير، ودرتها مكون يعطيها واحد البنه هايلة. تبعوا برك معايا الوصفة، قد ما نوصف لكم البنه ما نقدرش نوصفها لكم، لازم تذوقوها. ما تنسونيش ب les j'aime، ب l'abonnement وب les commentaires تاعكم، فضلا وليس امرا. بسم الله على بركة الله، نروحو directement للوصفه. ذاكي دي كاسرونتينو خدمة سين كيسان ذا النص ويفكي. في الكاسرونه تاعي درت 2.5 كيسان تاع الحليب. ديروها بهذا المقادير المضبوطه راح تخرج لكم هايلة وراح تشكروني اكيد، وراني نستنى les commentaires تاعكم. لا سين كيسان نص ويفكي، 2.5 كيسان تاع الحليب. هذا سنرنو نكيني خدمة 5 غنجاوين السكر في مقرانين ويتقرثا اطاس. درت 5 مغارف كبار تاع السكر. علاش؟ راح ندير الكاكاو، راح ندير شوكولا سوداء، راح تجي الحلاوة هذيك. هي مغرفه كبيرة تاع مايزينا تكون كبيرة، ومغرفه كبيرة تاع الفارينه. هنا زدت مغرفه كبيرة تاع مايزينا وفارينه. علاش؟ parce que الفارينه راح تعطينا قوام كريمي، والمايزينا راح تشد لنا التحلية تاعنا. وزوج مغارف كبار تاع كاكاو بني مر. انا استعملت الكاكاو البني، اذا استعملتوا الكاكاو الاسود استعملوا شوكولاتة بالحليب. انا استعملت كاكاو بني وراح نستعمل شوكولاتة اسود. وهنا هذه هي الاضافة، مغرفه صغيرة تاع قهوة سريعة الذوبان راح تعطي لها واحد ال goût هايل. انا استعملت هذه la chicorée، تجي هايلة، بنه تاعها روعه. ذاكي ني غاون درني تيجغ تمقرانت الفارينه، تيجغ تمقرانت la maïzena، سنات جغلين الكاكاو تي مقرانين، ارني تيجغ تمشطوح القهوة ياكي فتين كان ذكامان نيسكافي. ماشي نيسكافي، سخمغ la chicorée ياكي تاس ديون لكوينس تلها ماشي كرا مو تسعمارو تخدم مثلا معليش ولا يكنا تفقت لها. اذا ما عندكمش القهوة سريعة الذوبان ما ديروش، راح تخرج هايلة. مباشرة نخلطو كلش بارد في بارد على النار. ذاك نروي كلش كني كان ذا الصمام، ومن بعد نروح افتمس اثنروي على ما تعقد la crème نينا غتفغ زورث وتفونسي على كل grumeaux، de préférence خلطم س ال fouet. هنا راح نخلطو من احسن بال fouet على النار حتى تعقد لنا الكريمة تاعنا. شوفوا القوام، راح تشوفوا معايا القوام. voilà هذا هو القوام المطلوب. راح ديرنا هذو les bulles هذو، هذا هو القوام. voilà كي قلقا كنت فغ la crème كنت تنزكنا كنت ما ثوض مثل الستاد كيس خصي مثل داين. voilà كي نلحقوا لهذا المرحلة نطفيو على التحلية تاعنا ونروحوا نزيدوا عليها الشوكولاتة. انا درت شوكولاتة سوداء، درت مينا تخرج هايلة، درت 100 غرام علبة تاع شوكولا. نكيني غير غاس 100 غرام شوكولاتة باطن شوكولا خدمة مينا تفقد تزينت ماشي كثيرة نزمت تخممت شوكولا يتسعمت اين تبغى تيني تبريفيرمت ني كنت مسخمت الكاكاو افركان خدمت الشوكولا سويفكي مس خدمت الكاكاو marron خممت شوكولا ثافركان تاع كينيا. اذا استعملتوا الكاكاو البني ديروا شوكولاتة سوداء، اذا استعملتوا الكاكاو الاسود ديروا شوكولاتة بالحليب، راح تخرج لكم هايلة هاد التحلية. نروح نعمر الكيسان تاعي ولا les verrines. انا درت هادو كبار شوية خرجوا لي 3، اذا درتو verrines صغار راح تخرج لكم حتى 6 بهذه الكمية صغيرة. voilà mais الا تخممت les verrines تي مشطوحين كنت تخدم الا 6، mais الا تخممت كي كاع من كيني الكيسان كاع مقريت خميت 3. voilà اذا حبيتو تخلوها هكذا تخرج لكم crème dessert، تخرج لكم هايلة خير من الدانيت. ما بغامت تسجمت كان كي كنت فاغ crème dessert خير من دانيت تسجمت كان هكا. sinon رنو مثلا كي شي طوح الديكور، شي طوح نتزط النظن، شي طوح لو غاني النظن. انا زدت لها هكذا شوية، قلشتها هكذا شوية، زدت لها شوية ديكور وشوية بنه. هنا درت كاس صغيور تاع شونتيي مع مغرفه سريعة قهوة سريعة الذوبان. داكي خدمغ الكاس كان فنجان كان مشطوح ويفكي أرني غاس كيف كيف فنجان ني la chantilly أرني غاس سيجوغ تمشطوحت ن القهوة نسكافي. دا voilà هنا زدت هذا الكاس même تاع même عبر كيما la chantilly تاع الحليب يكون بارد بزاف، ونروح نضربو بال batteur. على بالكم كامل كيفاش تضربوا la chantilly. Voilà كيما قلت لكم حبيتو تخلوا التحلية تاعكم تخرج crème dessert. والله العظيم هذه الوصفة تخرج بنتها احلى من هذيك تاع كي نشريوها من دانيت، احلى من دانيت. لاكو كنت تفغ البنينس خير من دانيت. ما فهمت سجمت كان كي crème dessert ما فهمت استنو تاكا كامل كينين la chantilly كي عنيس القهوة اتفغ le goût ضزيدان ماشي ذكرى. هذا la chantilly بالقهوة تخرج هايلة، le goût تاعها بنين بنين بنين، le goût هذاك تاع القهوة مع la chantilly يخرج هايل. وهنا كتزيين خفيف برك درت هكذا شوية شوكولا بهذا القشاره تاع البطاطا هكذا باش ندير تزيين خفيف من الفوق، وتجي تحلية راقية تحمرنا وجهنا surtout في رمضان. على بالكم نحبوا هكذا نقلشوا شوية رواحنا، وايضا اذا كان عندنا ضيوف في رمضان نحمل كي نخدم عيني الهان نخدم كي اين دي تاتيرين باش تنج فقيت لهذه السهرة ال dessert surtout ملي ساعة من فكاون الشباح les ingrédients كان شي طوح les ingrédients وتفقت زيدانت ماشي ديرا. Voilà نروح نبردوها تماما. Déjà بردت الطبقة الاولى هذيك تاع crème dessert بردتها قبل ما نزيد la chantilly. ريت ستوغال تصمت قبل ومشي سرني هكا la chantilly كي اتمني تعجبكم la recette كي اتدار هكا هنا توالي صدقوني تخرج هايلة. ديروها وعينيكم مغمضين واكيد رايحة تعجبكم، على بالي بلي رايحة تعجبكم. زريغه كنت تعجب مليح dessert اكي وتزيد ترى خمثت وثلاثة les j'aime les commentaires وين مازالوا يابوني على la chaîne واد يابوني هكا استزمرت نون دي la recette نظن ان شاء الله. نتمنى تكونوا بخير ونتمنى تجربوها وتقولوا لي في les commentaires اذا عجبتكم. Même القوام تاعها يخرج crémeux parce que درنا مزيج بين المايزينا والفارينه. بصحتكم، الى وصفه اخرى ان شاء الله.